واش عمرك تخيلتي حمامه توصل الثمن ديالها اكثر من 1,000,000 دولار؟ قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش like، abonner، فعل خاصية الجرس. نبداو الفيديو. اليوم غادي تعرف اسرار اغلى حمامتين في العالم. ماشي غير طيور عاديه، كاين عالم كامل ديال السباقات والتجارة فيه بملايين الدولارات. الناس كيشريو الحمام بحال كيشريو شي طوموبيلات نضو ديال النضو، يعني بحال يشري فيراري، لامبورغيني. اول حمام نبداو به اللي هي قصة ارماندو اللي معروف مشهور بزاف، حمام بلجيكي الاصل، يعني هو حمام بلجيكي وبطل سباقات عالمي معروف بالسرعة والقوه ديالو. تباع بثمن خيالي اللي هو 1,400,000 دولار. 1,400,000، مبلغ خيالي، 1,400,000 دولار حمام، ثمن حمامة. سنة 2019، اللي هي بالسنتيم عندنا هي 1,900,000,000، اللي هي 2 المليار، 2 المليار سنتيم، 2 المليار سنتيم مغربية. ثمن خيالي. هاد الحمامة كانت حلم أي مولوع كيربي الحمام. هنا كاين ذكر أرماندو وهناك أنثى نيوكين اللي اعتزلت السباقات ودوك يخرجوا منها أبطال. تباعت ب 1,900,000 دولار. حمامة سباق بلجيكية تبلغ من العمر عامين وتدعى نيو كيم رقما قياسيا عالميا باعتبارها الأغلى في العالم، وذلك عندما بيعت يوم أمس الأحد في مزاد مقابل 1.6 مليون يورو، أي ما يعادل نحو 1.9 مليون دولار. عبر مزاد بلجيكي سميت المزاد بيبا Pigeon Paradise، هاي سميتو هنا، قلبوا عليها ولا غتلقاوها، في نوفمبر 2020. والصدمة هي أنها حتى هي بلجيكية، يعني تخيلوا معايا يشدوا أرماندو وجاوجوه بنيو كيم، اش من ابطال غيخرجوا؟ والله غيخرجوا شي حاجة راه نضو، يعني بطل مع بطلة راه يخرجوا ابطال الابطال. شنو السبب ديال اللي كيخلي الاثمنه ديالهم يكونوا واصلين لهاد الثمن اللي فوق بزاف؟ اللي من بيناتهم هو النسب، يعني السلالة ديالو، السلالة القويه، فوز في السباقات، يعني راه كيفوز في السباقات، كيلعبوا كيجيو هما الاولين. كاين اللي كيشوف هادشي عادي وكاين اللي كيشوف هادشي راه تسطيه، باش مليار تحطها في حمامه، 2 المليار تحطها في حمامه، راه هاد السوق راه فيه فلوس كبير بزاف. واش ممكن تعطي 1,000,000 دولار في حمامه؟ متنساش like، subscribe، فعل خاصية الجرس باش يوصلك كل فيديو جديد، وخلي معك commentaire. Peace.